هاد الدرس هذا اللي عندكم في الصفحه 87 لوبجيكتيف الفوق قال لكم reconnaître les caractéristiques d'un portrait en action. الهدف هو انك تعرف كيفاش كنديروا لو بورتري اون اكسيون. شنو معناتها بورتري اون اكسيون؟ دائما فيما ما تفهمش شي حاجه كنقول لكم شوفوا في جوغوتيان اللي يكون الشرح. رقم واحد في جوغوتيان لتحت قال لكم لو بورتري اون اكسيون اولا كيتسمى لو بورتري اون موفمون est une description d'un personnage en train d'agir. معناتها كتوصف واحد الشخصيه ومني كتكون كتحرك الحركه ديالها، حلت الباب، دخلات، هزات الكرسي، داتو للجهه الاخرى. هنا كاينه الحركه، ملي كتكون كتوصف الحركه كتسمى بورتري اون اكسيون اولا بورتري اون موفمون. رقم 2 في جوغوتيان قالك dans un récit ce type de description sert à faire avancer l'action. علاش كنديروا هذا الوصف هذا؟ انا ملي غنعاود لك واحد القصه وصفت لك الشخصيات اللي هي لو بورتري فيزيك، تخيلتيهم واش غنخليهم واقفين؟ غنبغي نحركهم، هو مشى لهنا، هو مشى للبنكه، هو مثلا تلاقى مع واحد صاحبو، هما مشاو داروا السبور، يعني غندير لك الحركه ديالو شنو كيدير في نهارو. فهاد الحركه هي اللي كتسمى لو بورتري اون اكسيون. رقم 3 il informe sur ce que fait le personnage، شنو كيدير، et aussi sur sa personnalité، كتعطينا فكره على الشخصيه ديالو en mettant en valeur des aspects particuliers de son action et de son comportement. ملي كنوصف لك التصرفات ديالو والحركه ديالو كتقدر تتخيل هذاك الشخص كيفاش مداير في الشخصيه ديالو. سي بون. دونك هذا هو الفرق ما بين بورتري اون اكسيون اي بورتري فيزيك. نعاودو نفكروا لو بورتري فيزيك هو باش كتوصف الشخص الجسم ديالو، الملابس ديالو، يعني المظهر الخارجي ديالو. ولو بورتري اون اكسيون او لو بورتري اون موفمون باش كتوصف الحركه ديال الشخص والتصرفات ديالو. سي بون.